مرحبا. مرحبا، كيفك؟ منيحة الحمد لله، وانت كيفك؟ أنا كمان منيح كتير، ميرسي. ميرسي كتير. قبل ما نبلش بدي اقول لك انه ميرسي لانه قبلت تعمل معي هيدا الفيديو ونحطه على اليوتيوب. أكيد. اكيد. كيف كان نهارك قبل ما نبلش؟ كل شي تمام؟ كان كل شيء تمام الحمد لله. وكيف نهارك؟ ايه، انا نهاري هلا يعني تقريبا خلص بلبنان، هلا الساعة 9. بس انت عندك بعد يعني النهار بعده بأوله إيه او إيه. بنصه، صح؟ إيه صح. هلا الساعة 3 بعد الظهر. اه، اوكي اوكي. فانت وين اول شيء إيه، بالبرازيل انت؟ بالبرازيل. البرازيل ايه. بريو دي جانيرو. اها. هيدا مدينتي. اها. طيب وتوليو، لكن قبل ما نبلش كمان بدي اقول انه نحن رح نعمل اليوم هيدا الفيديو لانه انت كتير بتحب اللغات و... إيه وانت انه فكرتك انه تقول للي عم يتعلموا عربي او اي لغة تانية انه شو الطريقة اللي انت بتستعملها صح لتتعلم. صح صح. ايه. طب يلا فأول شيء خبرنا. أول شيء بالبداية، بلشت أتعلم اللغات من أنا صغير. وأول لغة بلشت أتعلمها كانت الإنجليزي. اها. وبعدين لأنه كنت حابب كتير الأنيميز، كرتون ايه. ياباني. يابان. اها. قررت إنه كان بدي أتعلم الياباني كمان. اها. هلا عم نحكي عن من شي 20 سنة. اوكي. فالإنترنت كان مختلف كتير صح. كتير. فبلشت فتش على ويب سايت أونلاين. كان في ادرس الياباني فيه. اها. ولقيت ويب سايت اسمه جابانيز بار 101. اوكي. فبلشت أتعلم الياباني. واكتشفت إنه كان في أكثر لغات هونيك كمان. اها. بس صراحة الجابانيز بار كان الموقع الرسمية ايه، الموقع الرسمي. اوكي. للشركة اوكي. للشركة شركة اسمها Innovative Languages. وكان في هونيك مش بس الياباني، بس كان في كمان الإسباني، فرنسي، والعربي كمان. فقررت أدرس شوية العربي بس لأشوف اللغة. اوكي، بس عربي و... فصحى، ما هيك عربي إيه فصحى مش إيه الفصحى. اللهجة شامية او اوكي. لا لا. فصحى. اها. وصراحة ساعتها ما كان عارف إنه كان في فارق بين الفصحى واللهجات. صح صح. فبلشت بالفصحى. بس كان صعب كتير، صعب كتير. نعم. و... بس وبعدين أصعب من الياباني؟ لا. ايه اللفظ، عن جد؟ ايه ايه مهم. مش بس اللفظ، بس آه الجرامر، كل شيء أصعب من الياباني. أوكي. ف ولازم نقول شيء، إنه حبيت كتير اللغة. مهم. فقررت إنه رح كفي أدرسها. مهم. وبعدين لقيت ويب سايت جديد اسمه لايف موتشن. مهم. بس بطل فيه، مش آه. موجود. آه، بطل و... موجود هلأ، سكر. إيه أوكي. سكر. وهونيك الويب سايت كان فيه تشات. مهم. فكان فيه اكتب اللغة اللي كنت عم أدرسها، مهم. واللغة اللي بعرف أحكي. مثلا مهم. أنا بحكي برتغالي وأنت بتحكي العربي. فإذا كان بدك تتعلم البرتغالي، راح يكون في ماتش بيني وبينك. صح. فبهالويب سايت لقيت بكتير ناس. ولازم أقول شيء كمان إنه حطيت مش بس البرتغالي، بس برتغالي وإسباني. أها. فمشان هيك آه، كان في فرصة لأتعرف على كتير ناس. فأول شيء، مهم. إيه لا لا، ولا شيء، بس كان بدي أقول لأنه في كتير، إنه كان في كتير ناس عرب بدهم يتعلموا إيه الإسباني، فعشان هيك أنت تعرفت على كتير ناس، صح؟ إيه صح. إيه.
اوكي. وأولا تعرفت على بنت السعودية من السعودية اسمها نور. مهم. وهي اللي قلت قالت لي إنه كان في فارق بين الفصحى واللهجات. مهم. فهي آم، نصحت لي إني بلش أتعلم اللهجة الشامية، مهم. مش لهجة خليجية. وهيك بلشت منيح. أتعلم احسن. اللهجة الشامية. اها. وهي هي كتبت لي ترجمة لمسلسل اوكي. اسمه أهل الغرام أو ناس الغرام. مش اوكي. متذكر. مهم. آه لح كتير. مهم. بس كتبت لي الترجمة، مهم. فبلشت أدرس هيك، اوكي. فمع ناس ومع مسلسل. مهم. وبعدين لقيت شاب تاني اسمه سليمان من مهم. الأردن، وهو كان يكتب الترجمة لمسلسلات تانية اها. مثل عائلة عفريت ميلي اها. مع كنيدة الله اها. وفادي شربل. مهم. وكان يكتب كمان الفيلم كرمل مع مهم. نادين لباك. كراميل، ايه. يعني هني كانوا يكتبوا لك الترجمة تبع كل المسلسل او حلقة بالعربي، صح؟ ايه وانت صح. شو، كيف يعني انت بتعمل ترجمة من العربي للانجليزي؟ لا الصراحة إذا كان عندي أي سؤال كانت أسأل آه سليمان أو شخص تاني. اوكي. ما بعرف كلمة يعني بالعربي. انه اكتر شيء يعني بلشت تتعلم مع ناس على هيدا الويب إيه سايت انه هن بدهم يتعلموا الاسباني او البرتغالي وانت بدك تتعلم العربي. بلشتوا شوي شوي تحكوا مع بعض وتحضر انت كمان بنفس الوقت مسلسلات، صح؟ صح صح. اوكي. اوكي. وهيك بلشت أتعلم العربي. وبالنسبة لإلي هيدا أحسن طريقة اها. لأتعلم أي لغة، لأنه هيك فينا نعيش اللغة. صح. وأنا شخصيا ما بحب كتير أتعلم من الكتب. اها. بحب كتير بفضل أتعلم هيك. اها. فبعدين شوي شوي صرت أفهم أكثر وأكثر من المسلسلات وأفلام. وأول مسلسل حضرته كان بلا ترجمة، كان مثل كذب أو مثل اها. كذب مع ماجد بوغوسن. اوكي. زمان كتير. وبالبداية صراحة م- ما ما قدرت أفهم كتير، بس بسبب المشاهد والأشياء اللي كنت عم شوفها. امم. هالشي آه، تساعد كتير لأفهم شو عم هالشي بيصير. ساعدك، يعني لو انت بس عم إيه، تسمع يمكن ما كنت فهمت، بس لانه عم تسمع وعم تحضر وعم مهم. بتشوف، يعني بتشوف قدامك شو عم بيصير، فهالشي ساعدك اكتر لتتعلم إيه كلمات جديدة، صح؟ ايه مزبوط صح 100%. صح. وأكتر شيء عبارات عبارات. اها. ايه. هو ف العبارات ايه ما فيك تتعلمهم من كتاب اكيد، يعني لازم لا تتعلمهم من الاشخاص يلي هن بيحكوا هيدي اللغة، صح؟ إيه صح. وبعدين ولازم أقول شيء كمان، إنه ما درست كل يوم كل شهر. اوكي. درست on and off. اها. فبعد ما بعد الجامعة أمم. وبعد الشغل ما كان في كتير وقت لكفي أتعلم أمم. اللغات. أمم. فشوي شوي وقفت أتعلم اللغات إلا الإنجليزي يعني، لأنه آه، مهم كتير للشغل أمم. الإنجليزي والإسباني هون أمم. ببرازيل. أمم. فمن شي 4 سنين أخذت قرار إنه راح أدرس
اللغات اللي بحبها أكثر شيء. مهم. مشان هيك رجعت أدرس العربي حلو. كل يوم كل شهر و... وهيك وهيك حلو قصدي. حلو. طب وبما انه انت بتحب اللغات واوريدي هلا صرنا نعرف انه بتحكي لغتك الأصلية هي البرتغالي او لغتك الأم، تعلمت الإنجليزي للشغل والإسباني كمان للشغل مهم إيه بالبرازيل، وهلا اوكي عربي كتير حبيت اللغة. شو كمان بتحكي لغة الياباني؟ يعني كفيت لا باليابان لا وقفت؟ لا. طب اوكي، إيه يعني هول صاروا 4 لغات. شو كمان بتعرف تحكي لغات تانية؟ فبعرف أحكي عامة عالم العربي، ايه. عبري، لا إيرلندي بتعرف تحكي وهولندي. عربي صراحة، بتعرف تحكي يعني بتقرا أوكي. كمان. أوكي. أكيد أكيد 100%. شو كمان؟ وحبيت كثير لأنه بتعرفي إنه بالنسبة لإلي إذا عم نعمل شيء بنحبه، أها. شيء رح يكون أسهل. يعني ما عم أتعلم العربي لأنه لازم أتعلمه. يعني هذا الشيء شخصية، هيدا قرار شخصية. مهم. ومشان هيك بالنسبة لي بفكر إنه كل شيء آه كل شيء صار أسهل هيك. لأنه أنت عم تعمل شيء أنت بتحبه، إيه فما بتكون كتير مبسوط، أو ما بتحس إنه لازم تتعلم بسرعة أو لازم تخلص كل شيء أو إيه لازم تتعلم كل يوم ما بعرف 10 كلمات. إنه لا، مش ضروري. إيه، مش مضطر تتعلم مش شوي مضطر. شوي إنه أنت مرتاح ومبسوط، هيك إيه بتتعلم إيه أحسن لأنه أنت عن جد بدك تتعلم. إيه مش 100%. مش لأنك لبناني أو عربي أو بدك تتجوز. أنت اوريدي مجوز، بس إنه مش متجوز حدا عربي حتى. لا ما عندك لا حتى رفقة عرب، يعني هيدا الغريب لا بالموضوع. لا ما في شي، يعني ما عندك أي علاقة صح إنه إلا هيدي اللغة. لا. اللغة حلو كتير، حبيت كتير وهيك. حلو. هذا الشيء ما بعرف ما بعرف كيف أفسر لك هيدا، بس حبيته. حلو حلو عن جد. طب كفيلي شو كنت عم بتقلي؟ عن كم لغة بتحكي أو كم لغة هلأ عم تتعلم؟ فالعربي، العبري، الإيرلندي، وهولندي، هولندي كمان. واو عن جد برافو. وفي شيء لازم أقوله كمان إنه الطريقة اللي بتستعملها لأدرس اللغات ايه، شو مع الطريقة يلي الترجمة. بتستعملها هلا؟ ايه، لأنه هلا انت ما عم تحكي صح، ما عم تستعمل هيداك الموقع وتحكي مع ناس ولا لا بلا؟ لا اوكي. بس بعدني عم بستعمل ترجمات. ترجمات فا المسلسلات صح؟ ايه. إيه صح. مهم. وهلا هلا يعني مش بالماضي في شيء جديد اها. فينا نستعملها ل... لتساعدنا باللغات. صح. مثلا هلا أنا بستعمل مش برنامج extension ايه. مع language reactor. مهم. وفي مثلا إذا كان بدي أحضر شيء على نتفليكس، مهم. في أحضر وفي أتبع الترجمة كمان. اوكي. يعني انت بشو بتعمل؟ بتحط المسلسل على نتفليكس مهم. واوريدي انت عندك الاكستنشن هيدا على الكمبيوتر، عملت مهم. داونلود، فبتحط الاكستنشن اون. فشو بيصير الاكستنشن؟ هو بيعطيك الترجمة صح؟ مهم. وفي أتبع بس بأي لغة يعني بالعربي بالفصحى صح؟ بالعربي. بالفصحى. بالعربي. وفي شيء لازم أقوله كمان مهم كتير، إنه هلا على نتفليكس في مسلسلين من لبنان، وفي موجود ترجمة باللهجة اللبنانية، صح، هذا الشيء كتير شيء غريب. الفصحى. صح وجديد. انا ما بعرف كيف انت اكتشفت هيدا الشيء على فكرة، يعني لو ما انت تقلي انا ما ابدا ما كنت رح اعرف يعني، او ما كنت رح اتخيل انه في عم يعملوا ترجمة باللهجة اللبنانية، لانه عادة بس بالفصحى ترجمة. ومش بس هيك، في مسلسلين وفي فيلم واحد
اسمه أصحاب ولا عاز، مهم. مع نادين لباكي كمان. مهم. وفي ستاند اب كوميدي مهم. مع عادل كرم. مهم. كل شيء باللهجة اللبنانية مع ترجمة باللهجة اللبنانية. وبخصوص المسلسلين، أي مسلسل عنده 6 حلقات. قلت ست لي حلقات شو اسمه، فرانكلين او لا؟ فرانكلين. اها. سوري نسيت. فرانكلين. ايه. وكسرة قلب. مهم. كسرة قلب. يعني فيهم يفوتوا على نتفليكس ويشوفوا هيدا، مهم. يحضروا واحد من هيدول المسلسلين ويحطوا ترجمة لبنان، مش ترجمة ايه إنه عربي لبنان. ايه صح. وهيدا اللهجة يعني نفس الاشياء اللي هن عم بيقولوها مهم. مكتوبة تحت. ايه بس لازم يكونوا بيعرفوا يقروا صح يعني، صح لأنه صح. بالأحرف العربية صح. ايه هيدا هي صح. القصة. أوكي. و فأي مسلسل عنده 6 حلقات، اها. وأي حلقة عندها 50 دقيقة. كل حلقة إيه هي 50 دقيقة. كل مسلسل فيه ست إيه. حلقات أوكي. أوكي. هذا الشيء حلو كتير، صح. لأنه يعني في كتير شيء. كتير اشياء صح انه تقدر إيه كتير تتعلمها أشياء. بهيدي إيه الطريقة. ايه. اوكي، فانت بتطبع الترجمة على ورقة مهم. وبعدين بتصير تحضر المسلسل إيه وتقرا الترجمة صح آه. وتشوف. إيه هيك شيء. راح أفسر لك كيف أعمل هالشيء. مهم. فأنا أتبع مهم. ترجمة. أنا بدرس أنا بدرسها يعني. اخذ نوتس عن الأشياء مع بعرفها. مهم. فبستعمل كمان القاموس Living مهم. Arabic. Living Arabic. ايه على فكرة كتير منيح عن جد. وإذا مزبوط. ما عرفت أي كلمة، فأنا فتش ايه. علي بهالويب سايت بهالقاموس، مهم. وصرت يعني أفهمها. بتقرا الترجمة يلي من إيه هيدا الاكستنشن، بتشوف الكلمات الجديدة يلي ما بتعرفها، بتفتش عليها بالقاموس هيدا لافي أرابيك، وهيك بتتعلم كلمات جديدة كل مرة. إيه إيه. أوكي. وبعدين شو بعمل؟ أنا بستعمل البرنامج Audacity مهم. لسجل الصوت من المسلسلات. بس الصوت بس صح؟ الحكي، ايه بس بس الصوت بس الحكي. الحكي. مهم. فهيك انا عامل الاديشن، وعندي الجزء كل الجزء من المسلسل. وبسمع مش بس مرة واحدة، بس مرتين 3 مرات. تقدر تسمع الصوت قد ما بدك لأنه صار ايه عندك موجود فايل أوديو، يعني مش ضروري كل مرة تروح على نتفليكس، لا. ولازم يكون في عندك إنترنت ويمكن اشتراك. فهيدا خلص عندك أنت الصوت مهم. تسمع وبتقرا بنفس الوقت. ايه. وفي شيء تاني كمان حلو كتير، انه مثل موسيقى. أنا بسمع الجزء يعني، عم بسمع جزء أول جزء من شي مسلسل. مهم. وبعد كم مرات راح يصير آه، يعني كيف في يقول آم، الأصوات يلي بتسمعها، إيه الأصوات والحكي. إيه. وراح أتعود على الصوت، على الريذم. صح، على ف الطريقة فيك تقول على الطريقة إيه يلي على الطريقة يلي نحن اللبنانية بنحكي فيها، كيف إيه. بنحكي والصوت ايه. ومثل الموسيقى لما اقرا الترجمة، كل شيء راح يكون اسهل كتير. صح. يعني انا بعرف كيف لازم الفظ، كيف لازم آه آه يعني هيك. كيف ايه لازم تحكي مية لازم بالمية تحكي. مزبوط مزبوط. كمان على فكرة كان بدي أسألك أنت ما فيك تتبع كمان الترجمة بالإنجليزي بنفس الإكستنشن ايه إذا في بدك.
فينا يعني فينا. فيك انه اذا ما بدك تروح على القاموس، تتبع اول مرة ترجمة بالعربي، بعدين مثلا بتحط على اللانجوج رياكتور انه انجليزي، او مثلا او لا، على لا على فيك، نتفليكس، على لا فيك نتفليكس. تعمل بنفس الوقت، مم. عربي وإنجليزي بنفس الورق. اوكي، بنفس على نفس الورقة يعني أها باللانجوج إيه. رياكتور. مه. فيك تحط انجليزي وعربي. أها، اه إذا فبتشوف، بدك إيه. شوف كل شيء تحت بعض، يعني الجملة بالعربي تحتها مه. الترجمة بالإنجليزي، كمان هيك مش تحت منيح. بس حد، حد بعضهم. حد بعض، يعني كل وحدة لحال. إيه. اوكي إيه. اوكي، بس منيح منيح. إيه، حلو منيح. كتير. اوكي اوكي اوكي، برافو. هلا اكيد تلاميذ رح يسألوني بعدين انه بيحكي كتير منيح. هذيك المرة الماضية لما عملت فيديو مع ستيف، كمان قالوا لي انه واو بيحكي كتير منيح، انه امتى نحن رح نحكي مثله. فانت كمان يعني، بس لازم اقول يعني هلا انت خبرتنا انه انت من زمان بلشت مه. وبعدين وقفت وكذا، بس يعني مش انا ما علمتك، وانا مش من زمان تعرفت عليك، انت اوريدي لما بلشت تاخد معي دروس كنت بتحكي هيك يعني كتير منيح. بس انت حابب انه تحكي مع حدا لانه ما عندك إيه. رفقة، صح؟ ومش مجوز حدا صح. عربي وما بتشتغل ببلد عربي، فلازم تحكي لا مع حدا يعني كرمال بس انه بتعرفي إنه مهم كتير إنه في فيدباك. يعني عم بحكي، عم بسمع، بس ما بعرف إذا عم بحكي صح أو لا. ايه ايه، فمهم إنه يكون في فيدباك من مية شخص. بالمية. بلا مزبوط، كمان انه لما تسمع اشياء بالمسلسل اكيد كتير منيح، وانا معك، انا بحب هاي الطريقة احسن من الكتب. بس كمان لما تحكي مع شخص غير، يعني كل شخص بيحكي بطريقة مختلفة، كمان إيه. حلوة، ما هيك بصير انت إيه حلو. عندك ثقة، بصير انت عندك إيه. ثقة بحالك اكتر. يعني اذا شي يوم جيت على لبنان او على اي بلد عربي وحكيت بهيدي اللهجة، انا اكيدة انه رح تكون مرتاح، لانه خلص انت دايما عم تحكي، ما رح تحس بخجل او انه آه. مزبوط. مزبوط وكل مزبوط. الناس رح تفهم عليك كل شي، يعني ما عندك لهجة كتير او لكنة كتير قوية، كل شي واضح يلا. ومفهوم. ايه، فانا مبسوطة كمان انه انت قررت تعمل معي هول الدروس. ايه، برافو. شو كمان بدك تخبرنا بعد؟ في ابلكيشن جديد بنفس الفكرة لايف موتشا. بس شو اسمه؟ اسمها هيلو توك، هيلو توك، صح؟ ففينا نتعرف على ناس هونيك كمان، ما هيك؟ اها، ففي ماتش كمان. مزبوط. فانت ف بتعمل يعني بتحط الابليكيشن على التليفون او بتعمل داونلود، وبتكتب انه انا بدي اتعلم عربي، وانا بحكي مثلا انجليزي، او انا بحكي برتغالي، والابليكيشن هي بتفتش على شخص انه هو بيحكي عربي وبده يتعلم او انجليزي او برتغالي، صح؟ و... مهم. وفينا نستعمل كمان هذا الابليكيشن نفس الفكرة، نحكي مع بعض، نتعرف على ناس جديدة. بس أنا جربتها، أنت ما جربتها، صح؟ أنت جربت الويب سايت. أنا ولا مرة جربته. صح، هلا أنا بس لايف موتشا. جربتها مع الروسي، كتبت إنه أنا بعرف أحكي عربي و... وبدأت أتعلم روسي، فإيه تعرفت على كذا حدا، بس ما بعرف، ما كتير حسيتها مفيدة أو ما كتير عملية، لأنه لما أنا أكون فاضية وعندي وقت، فوت على الابليكيشن وأحكي مع شخص مثلا، وهذا الشخص يمكن يكون بهذا الوقت مشغول، ما يقدر يحكي معي. ف بعدين إنه وهيك يعني، ما بعرف، أنا ما كتير حسيتها كتير منيحة. كمان أنا لأنه ما عندي كتير وقت فراغ، إنه بالوقت اللي أنا بدي أحكي فيه مثلا مع هذا الشخص بالروسي، هو رح يحكي معي بالعربي، فأنا إنه قل له لا مش هيك، لازم نقول هيك. وحس آخر شيء إنه أنا ما عم بتعلم كتير، إنه أنا يمكن عم علم هيدا الشخص عربي أكتر من ما أنا عم بتعلم روسي. ما بعرف يعني، أنا ما زبطت معي كتير، ما بعرف.
يمكن ناس و... يقدروا هن يستفيدوا إذا حدا عنده وقت أكتر. إيه يمكن يقدر يتعلم بهيدي الطريقة، مش غلط. خاصة إذا ما ممكن. عنده ما عنده رفقة يعني يحكي معهم. لا، إنه لازم الواحد يجرب. مش غلط يجرب، هاي إنه أشياء جديدة. صح؟ وآخر شيء كنت بدي أقوله إنه أهم شيء، أهم تip، إنه نعيش اللغة. إيه، أهم نعيش شيء. اللغة. يعني إنه إيه. نحضر أكتر شيء، نحضر أفلام ومسلسلات، أها. ونحكي مع نسمع. أشخاص إذا فينا، صح، نحكي مع أشخاص يعني من هيدا البلد أو بيحكوا نفس اللغة. 100%. 100%. إيه، لأنه لما تحضر أنت مسلسلات وأفلام، مش بس بتتعلم لغة، شو بتتعلم كمان؟ بتعلم الثقافة كمان. صح. في يشوف كيف الناس، آه كيف هن يعني كيف تعيش، كيف آه كيف بعيشوا، صح، شو بيعملوا. ايه كيف شو بعيش، بيعملوا. كيف مهم. بيعبر. كيف بيعبر بعبروا. كمان. صح. بيعبر. فهيك أهم شيء مزبوط. أنت تعيش اللغة، مش بس وخاصة. بالعربي بس، أي صح، لغة ثانية. صح، وخاصة إنه بالمسلسلات يعني هن بيحكوا بطريقة طبيعية كتير قريبة يعني ايه. للطريقة اللي بيحكوا فيها عادة كل يوم. فهنا أكيد رح يحكوا بسرعة. وهذا المشكلة، يعني في كتير تلاميذ إنه عم بيدرسوا مثلا من فيديوهات مثل فيديوهاتي أنا. هن كتير مناح يعني بيساعدوا. مش لأنه يعني أنا عاملة هدول الفيديوهات، بس لأنه أنا استعملت نفس الطريقة مع الروسي. بس هيدي الطريقة لحالها إنه ما بتكفي، أو لازم كمان يسمعوا شي سريع، حدا عم يحكي بسرعة. مم، مزبوط. مثل مظبوط. بالمسلسل لازم ايه. يعني كمان ايه. بيتعلموا أكتر. مهم كتير لأنه بالحاجات الحقيقية هيك صح. الناس بتحكي. 100%. يعني أنا بيقولوا لي نحن نفهم كل شيء لما أنت تحكي بالفيديوهات. بس مثلا لما نروح على لبنان إنه بنحس إنه لا، أصعب. ما بنفهم كل شيء لأنه الناس ما رح يحكوا بطريقة كتير واضحة وعلى مهلهم وبطيئة. فكمان كرمال هيك لازم، أنا كمان بحس إنه لازم يحضروا مسلسلات وأفلام إذا فيهم. طيب أوكي. بعد شيء، إذا شخص عم يتعلم عربي، وأنا عندي كتير تلاميذ آم، عم يتعلموا بس ما بدهم يتعلموا الكتابة أو القراءة، يعني ما بيعرفوا يقروا الأحرف العربية. شو بيعملوا إذا بدهم يستفيدوا من هيدي الطريقة؟ أوكي. شو أنا عملت أها. بالماضي؟ كنت عم أسمع، وكنت كنت أكتب كل شيء بطريقة فونيتيك. إيه، يعني مثل ما بتسمع الكلمة بتكتبها إيه. بالأحرف يلي أنت بتفهم فيهم. مثل الأحرف مثلا بالإنجليزي أو إيه. بالإسباني، صح؟ بس هلا في شيء فينا نستفيد منه، إنه في جي بي تي أو كلود، ففينا نحط أي ترجمة هونيك ونسأله، ما بعرف، بدي إياك آه تكتب كل شيء بطريقة آه مثل مع حروف لاتينية مثلا. كيف يعني مثلا النص بالعربي تبعته لتشات جي بي تي مهم. الترجمة بالأحرف العربية، ونقول له بليز اكتب هيدا الترجمة بس بالأحرف الإنجليزية مثل ما إيه. نحن بنسمعها. إيه. اوكي. أنا عملت هيدا، فبعرف تمام. إنه رح يزبط. رح يزبط. مزبوط. وفي كمان طريقة تانية يعني كمان مش منيحة، مش غلط، إنه يسمعوا يعني شو عم يحكوا بالمسلسل، ويحطوا الترجمة بالإنجليزي إذا هن بيحكوا إنجليزي. وفيهم كمان يسمعوا الكلمة بالعربي ويشوفوا المعنى بالإنجليزي. شو رأيك؟ ما بعرف، صعب كتير. صعب؟ بحس إنه صعب كتير. إيه. أنا بالنسبة لإلي أسهل إنه تشوف الكلمات، أسأل. صح؟ تشوف إيه. إيه. الكلمات. إيه. أسهل مزبوط. هيك بالنسبة مزبوط. لإلي. معك على حق. إيه. معك حق، بس لا، للأشخاص يلي ما بيقروا أو ما بدهم يتعلموا يقروا، يمكن هاي أحسن شيء، أحسن طريقة.
ما بعرف أو لازم في فترة يتعلموا بالي. يقروا، لازم يتعلم. ايه صح. لازم تتعلم ايه. صح، أنا بالنسبة لإلي صراحة إنه لازم يعني شخص عم يتعلم هيدي اللغة. هلا مزبوط إنه هيدي لهجة، مش لغة العربية الفصحى، إيه، بس بالنهاية يعني هيدي اللهجة هي جاية من وين؟ جاية من اللغة العربية. ايه كتير أشياء مشتركة. 100%. لازم يعني نحن نشوف الكلمة كيف مكتوبة بالعربي لنقدر نحفظها، نلفظها مزبوط، نفهمها ونتعلمها بدون. مع إنه على فكرة يعني في ناس رح يقولوا لي مش ضروري. انا عندي كتير تلاميذ، عندي تلميذ بيحكي كتير منيح بس هو ما بيعرف يقرا وما بده يتعلم. فانا دايما بقول له لازم تتعلم، انا بعلمك. لازم. هو ما بده وبيحكي منيح وبيفهم كتير منيح. بس انه ايه بالنسبة لإلي لا، لازم الواحد يتعلم القراءة والكتاب. يعني هذا جزء كتير مهم من اللغة. كيف بدنا نتعلم لغة بدون ما نتعلم الأبجدية؟ ومش بس هيك، الحروف العربية حلو كتير. مزبوط، حلوة. يعني صعبة أنا ما بس بفهم حلوة. كتير منيح، بس حلو كتير. يعني أنا بحب أقرأ أها. أها. لما يعني في شيء مكتوب بالعربي وفي أفهم مهم. يعني الشيء. مزبوط. ما بتحس يعني بتحس بشي حلو، صح، إيه بشعور حلو لما تعرف إنه أنا عم بقدر أقرأ هيدا اللغة وعم بفهم. صح. صح 100%. إيه. طب وديولينجو هلا اكيد في كتير تلاميذ بيعرفوا هذا الابليكيشن، واصلا انا كمان في كتير تلاميذ عندي بيستعملوها. شو رأيك؟ أوكي شو رأيك؟ لا عم أوكي تضحك. ما بحب كثير دولينجو صراحة، ولا ما انا. بحب كثير، لأنه ليه؟ ما بعرف، ما بحس إنه عم، ما بعرف يعني. جربت أدرس مهم. من زمان أول شي إيرلندي. ديولينجو فيها لهجة، بالنسبة للعربي ما فيها لهجة، صح؟ هي بالفصحى. ما بعرف. في بالفصحى. لا. ما في لهجة؟ لا بالفصحى. ما كنت حسب أعرف. حسب ما أنا بعرف إنه هي بالفصحى، إيه. أنا جربت مهم. استعمل هالويب سايت مرة، بس ما حبيته. لا يتعلم إيرلندي. مهم. يعني ما بحس إنه في أتعلم، ما بعرف كيف في فسر لك، بس ما بحس إنه عم يتعلم أي شيء. يعني أوكي. ليه بدي ليه لازم أتعلم؟ ما بعرف. حيت شو لازم تتعلم شو؟ الكلمة حيت. حياة. إيه إنه لأنه يعني بكل بساطة هو بيعلمنا كلمات، بس ما كتير بيعلمنا كيف نستعمل هدول الكلمات، إيه صح؟ كيف نحطهم مش بس هيك. بالجملة. مم. كلمة مش يعني ما بعرف رح إنه ما رح هيك تستعملها، كلمة. صح، ما رح إيه تستعملها صح كتير. صح صح. طب بل والفلاش هي كاردز؟ مهم. لا شو. لا شو، ايه فهمت عليك. طب والفلاش كاردز في كتير تلاميذ كمان بيقولوا لي نحن بنكتب استعملت الكلمات الجديدة على استعملت الفلاش كاردز، ايه شو؟ استعملت كمان بالماضي، اوكي. بس كمان يعني هيدا الشيء الشخص يعني بحس إنه م- ما استفدت كثير من هالشيء. أنا بالنسبة لإلي، مم. لأنه أوكي اليوم لازم أدرس 10 فلاش كاردز، مهم. بكرة 20، بعد بكرة 30، وهيك هيدا يعني. بحس إنه وقفت أدرس، وقفت استمتع ب وقفت ب- عم بستمتع يعني ما عم تحس حالك مبسوط انت وعم لا تتعلم، صح، بهيدي لا أنا الطريقة؟ بدي ايه. أحكي مع الناس، أنا مية بدي بالمية أحضر شيء مم. بالعربي. هذا مهم. اللي بدي إياه يعني. مظبوط. احكي احضر افهم، هذا اللي بدي اياه. صح. يعني بحس انه هيدا ما بعرف. آه بضيع لك وقتك ومش كتير حلو. إيه لا لا. ايه كمان انا جربتها مع الروسي. انه اوكي حفظت كتير كلمات بس بعدين اذا انا بدي استعمل هدول الكلمات واحطهم مم. بجملة
مستحيل اتذكر، ما ايه. يعني ما بتذكر شو هي، انه كيف بدي اتذكر الكلمة، انه انا بعدين اذا حدا قال لي هيدي الكلمة يعني هيك ايه انا بعرفها، بس ليش ما عم بعرف انه استعملها بالجملة، لانه ولا مرة سمعتها بالجملة، دايما بسمعها لحالها. إيه. وهذا فكتير الشيء مش حلو صعبة، كثير مش يعني. مش كتير عملية. لا مش كثير. هلا ولانه نحن بنتعلم كلمات بقلب مية الكونتكست. بالمية مية قلب بالمية كونتكست. هلا أوكي، هون في شغلة، يعني إذا واحد مثلك عم يتعلم مع مسلسلات ومع كونتكست ومع المعنى وكل شيء، بيقدر يعمل فلاش كاردز، مش غلط إنه ليتذكر الكلمات، بس إنه مش لحالهم، يعني مع ايه هيدا الشيء. 100%. إيه، مع جمل مع مع جمل. الجملة كاملة، مع إيه. المسلسل، صح مزبوط، صح. مثلا في شيء بحبه كثير، انه مثلا آم، حضرت شيء بمسلسل، وكان في كلمة جديدة ما بعرف. اوكي. حيط. تمام، حيط. فإذا جربت ادرس بس الكلمة حيط، راح انسى بعدين هالكلمة. فمهم ان يكون في جملة، مثلا حطيت شيء حد الحيط مثلا. مثلا ومهم ان يكون في بس كلمة واحدة، كلمة واحدة نحن ما نعرفها امم بجملة. إنه ما بتقدر تتعلم أكتر من كلمة جديدة لا. بنفس الوقت، بالجملة صعبة، صح؟ لازم تكون صح. تعرف كل الكلمات التانية، بس هيدا كلمة واحدة ايه. جديدة. أها، ايه. حلوة. هذا اللي بحب كيف هذا كيف بحب اعمله. هيدي الطريقة يلي أنت بتحب تستعملها لما ايه. تتعلم كلمات جديدة. ايه. وأكيد أنا بحس إنه كل شيء أنت عم تعمله كفي فيه، لأنه ماشي الحال يعني. فعم تتعلم راح كفي. منيح، طريقة منيحة، يعني طريقة نافعة، نحن بنقول نافعة يعني، فيها نفع، يعني أنت عم تستفيد هيك، عم تتعلم، عم تحكي كتير منيح الحمد لله. فايه، برافو. طب شو كان بتحب تقول بعد شي تاني قبل ما نسكر؟ لا لا، بظن انه حكيت عن كل شيء. أوكي أوكي، ميرسي مرة تانية لأنه قبلت تعمل هذا الفيديو، وأكيد إنه أكيد. تلاميذ أو كل الأشخاص كمان، مش بس تلاميذ، كل يلي عم بيحضروا الفيديوهات على اليوتيوب أكيد رح يحبوه، كمان ان رح شاء الله. يستفيدوا من التبس يعني، أو النصايح يلي أنت عطيتنا إياهم. أنا رح أحط اللينكس تحت الفيديو تبع القاموس، تبع الإكستنشن، والأشياء اللي قلت لي عنه. حصلت على نتفليكس كمان. مسلسلات ايه 100%، يلي معهم لهجة لبنانية، صح اها. صح. فايه يلا، لكن بدك شي يا توليو؟ سلمتك. الله يسلمك، يلا باي، مع باي باي. السلامة. باي مع باي. السلامة. باي.